بتنساش من اسطوانه كل يوم دي بقى ولا ايه؟ ايوه زعق بقى وعلي في صوتك، ما هو ده اللي انت فالح فيه. بقول لك ايه، وانت مش هتبطلي نكد بقى؟ عشان ما تبطل القرف اللي انت بتعمله الاول. ايه ما بتشبعش رمرمه؟ لا ما بشبعش. عشان انسان قذر وزباله شبه الاشكال اللي بتعرفها. ايوه عشان كده انا عرفتك، ما تنسيش نفسك. انت نسيت يا حبيبي كنت بتجري زمان ورايا قد ايه؟ وندمت، والله ندمت، وما بقتش طايقه ابص في وشي. خلاص انا سايبه لك البيت وماشيه. غرف 60 دهب.